السلام عليكم أصدقائي، رح نحكي عن خاصيات الملوك وأهم الخاصيات. كتير ناس عم تيجي وتنضم على ال clan عند الخاصيات عدم. أصدقائي انسوا level الملك، اهتموا بخاصيات الملوك، وكل شي بيطول العمر مناخده. نهر جاري وكملوا المثل. أصدقائي شو بيطول عمر الملك؟ شارب مصاص الدماء. شارب مصاص الدماء أصدقائي كل ما يضرب عم يزود الدم تبعيته منكم مثل ما نكون شايفين، تمام، عم يزيد، فلذلك هذا باخده، أنا ما باخد شي تاني غيره. الشغلة التانية الكرة الشوكية. الكرة الشوكية أصدقائي لما عم تفعلوها عم تدمر يعني دفاعات كتيرة، هي مناخدها، تمام. في هي مهمة وفي القفاز مهم، ولكن أنا باخد الكرة ليش؟ لحتى إذا مسك برج النار الملك خلص القفاز راح مفعوله، تمام. نيجي على الملكة، شو بناخد؟ بناخد دمية المعالجة. الدمية المعالجة أصدقائي بتعطي 3 هلر، 3 هلر، كل هلر مساحته 15 يعني 45. انت عم تضيف، هذا يعتبر إضافة للجيش، تمام يا غوالي، هذا مهم. اللي بعده بالخاصيات في عندي السهم الجليدي أو السهم المتجمد. هذا السهم ببطئ الدفاعات وكتير كويس للملكة، حتى إذا مسكها برج النار بتبطئه، تمام. نيجي للأمير. للأمير مجلد الشفاء. مجلد الشفاء بيعطي شفاء للجنود، وبيعيد يعني بيعيد الدم تبعيتهم، فلذلك أنا باخده، هذا مهم كتير، هو الجيش المهم. وغير هيك هو كمان الأمير بزيد الدم تبعيته وبزيد دم كل الجنود، فهذا أنا باخده، تمام. منيجي لجوهرة الغضب. جوهرة الغضب هي عليها إنها تغضب الجنود ويصيروا أقوى، فهي أنا باخدها، تمام. منيجي للبطلة أصدقائي قارورة التسريع. قارورة التسريع عم تسرع البطلة بشكل رهيب لحتى عم تدمر أكبر عدد من الدفاعات، تمام. مع شو؟ مع دمية راكبة الخنزير. دمية راكبة الخنزير عم تعطي 9 هوج، تمام، ومستوى القوات المستدعاة 9، تمام. أنا level ه عندي هلأ 17، والقوة أو الوحدات المستدعاة يعني 9 خنزير، تمام غوالي. أنا عندي ناقصني بس هدول الجواهر الزهريات، تمام، وبمكسه، فعندي أنا الأشياء اللي بدي إياها بمكسها، تمام. هدول هن اعتمدوهن: كرة شوكية، شارب مصاص الدماء، الدمية المعالجة، السهم المتجمد، مجلد الشفاء، جوهرة الغضب، قارورة التسريع، دمية راكبة الخنزير. هدول هن وشرحت عنهم ليش وشو السبب. ما تبقى أصدقائي صدقوني ما له أهمية غير بعض الأشياء اللي هي في عنا كرة نارية، هي مهمة بعد ما مكس هدول طبعا، وفي عنا كتاب المجلد الخالد. هدول هن المهمات فقط، ما تبقى أصدقائي صدقوني. في عالم تستخدم قارورة الاختفاء، ولكن أنا ما بستخدمها. ممكن إنه نطور إذا بعد يعني ما مكس اللي عندي كرة النار، المجلد الخالد، وممكن نطور قارورة الاختفاء، ولكن ما بستعملها. تمام غوالي، ما تبقى أصدقائي صدقوني ليس مهم بالدرجة الأولى. نتمنى تكونوا استفدتوا، لا تنسوا الاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله.